العربي صلى الله عليه وسلم، ولغة الصحابة فكذلك هي لغة أهل الجنة. فلهذه الأهمية العظمى أريد أن أدعو صديقي وزميلي فضل الرحمن للخطبة باللغة العربية تفضيل الشيخ فضل الرحمن الهبادي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا صدق الله العلي العظيم. حضرة رئيس الموقر وأساتذة الكرام وزملاء الأوفياء، أريد أن أخطب بين أيديكم خطبة وجيزة حول موضوع مسمى بCAA، فألتمس منكم أن تصغوا آذانكم إلي وتستمعوا إلي. أنتم تعلمون جيدا إن المسلمين قد حكموا بلاد الهند مدة مديدة، فأقاموا فيها العدل والمساواة والمواخاة سنة طويلة، وخذلوا بحناء المودة والمحبة في يدها المسمى في الأرضية بتاج محل ولا القلى وقطب ميناء وغير ذلك عميقة وبهيجة، فتفتحت أزهار المحبة في صحنها باسمة كأنها ملتقى لشتى الحضارة والثقافة، تمضي الدهور حتى صدقت عليها هذه الآية. وتلك الأيام نداولها بين الناس، وانتقضت العصور وتغير الجو، حتى قال الشاعر: وضع الشبائب شيب والدهر بالناس قلب، إن دان يوما لشخص ففي غد يتغلب، فلا تثق بوميض من برقه فهو قلب. إخواني البررة، استولى على مملكتها الهندوس المتطرفون المسمون بالأرضية بRSS وبجرندل والشيوسينا والشواهند بريشد وغير ذلك مسمون بشتى الأسماء. إنهم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، فلخطة هذه الخبيثة والرذيلة مدوا شبكة النفرة والعصبية في أرجاء الدولة كلها، وأقاموا جدران النفرة المسمومة بين الهندوس والمسلمين، فتسمم جوها بجيش شريرة، ويريدون أن يخرجوا المسلمين من أرضهم وأموالهم وأولادهم وأوطانهم إلى أن يرتدوا إلى دينهم، أي إلى دين اللات والمنات والعزى. يا أبناء الإسلام، إنهم لحصول هذه المقاصد النجسة قد وضعوا قانون المسمى بCAA، وقالوا إن هذا القانون ليس بالوطنية من أحد، وإنه لأعطائها، فقد أخرجوا عنه المسلمين، وهم يتمنون وراء هذا القانون أن يفرقوا على أساس الدين دولتنا، ويخرب بيوتنا ويدمر ديارنا ويحرق أرضنا وأموالنا ويذبح أبناءنا ويستحيي نساءنا ويمحو آثارنا، وأن نكون على شفا جرف البلاد، وأن نكون ركنيا خالويا في أرضنا، وأن نحرم من مدينتنا وقريتنا وصوتنا، وأن نعود في ملتهم، مع أن المسلمين والهندوس قد مارسوا دورا بارزا لتحرير بلاد الهند بحركة نضالية، وبذلوا أقصى الجهود لتمثيل شعرها المتفرق، إن كان في جانب مهاتما غاندي فكان إلى جانب آخر أبو الكلام آزاد جدار الحديد ضد الحكومة الإنجليزية، وإن كان في جانب الفرسان فإلى جانب آخر يلوح أشواق اللاقة كليث الغابات في أرين الإنجليز، وإن كان في جانب البغت سينغ فإلى جانب آخر يبدو عبد الحميد خان على محور القتال ضد الدبابات الباكستانية وأمثال ذلك من الأشجار والأقيال. كانوا نزلوا بساحة الحرب لتوفيهم من الهند خطوة خطوة. يا محب المملكة، ما لكم لا تتوجهون إلى حالة حرجة وتتعرضوا للمسلمين وتثيروا القلاقل بينهم وتستعملوا العساكر لدحضهم وقلع آثارهم؟ إن لم تنتهوا عن هذا القانون في نشوة القوة فانظروا إلى فرادة الشداد كيف فعل الله بهم. فقال الله تعالى: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ قد أهلكهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. وإلى فرعون قد أغرقه في البحر، وإلى ثمود أخذهم أخذ عزيز مقتدر، وإلى أبي لهب ماذا فعل الله به؟ قال الله تعالى: تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب.
يحاسب. فاعتبروا يا فرعنة الحكومة، حاسبوا قبل أن تحاسبوا، وانتهوا عن مضي هذا القانون النجس الأسود وتلغوا دوا. وندعو الله تعالى أن يصلح بالنا وينصرنا في جميع أنحاء البلاد والعالم، وأن يحفظ أرضنا وديارنا وأموالنا وأولادنا، وأن يوفقنا لما يحب ويرضى. وبهذا أختم كلامي، وآخر دعواني الحمد لله رب العالمين.